في عندك البي يلي عنده صوفة بأوضة القعدة ومستحيل ينهز عنها، والبي يلي عنده remote control مسجلة باسمه، وفي عندك البي يلي ما بيظهر من البيت بلا ما يأمن حماية كاملة لتليفونه، وفي البي يلي معه مفاتيح البناية كلها، وفي كمان المستحيل يبلش نهاره إذا ما خلص الجريدة من أولها لآخرها، ومن بعد الماما بتنظف فيها الإزاز، وفي يلي بحب يوعى بكير ويوعي كل البيت معه، وفي عندك البي يلي عن جد بحب يعمل shopping، وفي يلي بيقاصص ابنه لياخذ له ألعابه. ومع كل هالخصلات في شي واحد بيجمعهم، إنه حبهم لإلنا ما بينقاس وما بينعد.